الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص الكلب السوداء في المنام علامة أن هناك امرأة دنيئة الطبع وخبيثة تسبب له مشاكل في الحياة كثيرا، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يهرب من الكلبة السوداء علامة أنه يهرب من الفتن التي كان في فتن كتير بتعترضه وعامله له مشاكل. لو عرف يهرب من الكلبة السوداء هيهرب من هذه الفتن، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الكلبة تلد في المنام علامة أن هناك ضرر يحدث له أكثر من المنفعة الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. كذلك إذا رأى الشخص كلبة تلد في المنام علامة أن أعداءه سيكونون أقوياء عليه الأيام القادمة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. ويقول ابن سيرين أن الكلب الصغير علامة أن هناك ولد صغير محبوب في العائلة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما الكلاب الصغيرة الضل علامة على وجود نشالين في حياة الإنسان يسببون له إزعاج كثيرا، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يقتل الكلب الصغير في المنام علامة أنه يظلم الصغار بسبب أفعال الكبار، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة أن الكلب يعضها في المنام علامة على غيبة ونميمة تحدث لها الأيام القادمة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الكلب عضه وسال منه دم علامة أن هناك أحد يريد أن يؤذيه إما في بيته أو عمله، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الكلاب عضته ونهشت ثيابه علامة على أنه سوف يخسر أموال أو تجارة الأيام القادمة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الكلاب الحراسة تحول بتلف حوالين البيت عنده علامة اللي في أحد مهتم بأهل بيته بحرسهم ومش هيتعرضوا للأذية الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة لن يمنعه من دخول الجنة إلا الموت. صحيح الإمام الألباني. آية الكرسي هي الآية رقم 255 في سورة البقرة، اللي يقرأها بعد كل صلاة مكتوبة ما فيش حاجة هتحيل بينه وبين دخول الجنة إلا الموت فقط. جعلنا الله